محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآله يا مهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا خير خلق الله يا أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين يا سيد الوصيين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. يا إمام حسن يا إمام حسين يا فاطمة الزهراء يا فاطمة الزهراء يا فاطمة الزهراء سلام الله عليكم أجمعين يا فاجتنبها. اللهم صل على محمد وآل محمد يا آل بيت النبوة ومعدن الرسالة. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله يا الله يا الله.